السلام عليكم، أنا بنت فاطمة المحمدي، كان عندها مشكل تاع القلب، دارت العمل جا بخير وعلى خير. تنشكر جمعيات المغرب إنقاذ، الله يجازيهم بخير، وتنشكر المحسنين كاع، الله يجازيهم بخير، تعاونوا معنا على العملية تاعت الوالدة، الله يحفظهم والله يجازيهم بخير.